اقسم بالله العلي العظيم حتى غتعطيكم النتيجة من اول استعمال، من اول استعمال البنات. شوفوا ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله، شوفوا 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 ما شاء الله، من اول استعمال غتعطيكم نتيجة رائعة. غتحيد لكم التصبغات، غتحيد لكم النمش، غتحيد لكم دوك النقاط اللي كتكون عندكم في الوجيه ديالكم، اللي ما كيخسر الوجيه ديالكم. اللي شافكم غيقول لكم شهاد الجمال. اختي ديريها اليديدات ديالك، ديريها الوجيه ديالك، ديريها الرجيلات ديالك، ديريها في مناطق حساسة. رائعة البنات، انا متاكدة غادي تعجبكم، غتعجبكم بزاف بزاف بزاف. غتحيد لكم السواد، غتخلي الوجيه ديالكم كلشي غيسولكم وغيقول لكم شنو كديروا الوجيه ديالكم، غتخليه لكم بحال اللي راكم دايرين التجميل. رائعة البنات، كلشي غيسولكم وغيقول لكم شنو. البنات من بعد ما غسلت الوجيه ديالي، شوفوا ما شاء الله، شوفوا اللمعة، شوفوا البيوضه. راه كان وجهي كحل مصدي والله العظيم مع الشموشات البنات، كان مصدي مصدي مصدي. ها نتوما غير الماء باقي المياه هي اللي فيه صافي، عرفتي راه كان مصدي حالته بالشموشات. هاد السيمانة كلها وانا تنجري في الشمس والله البنات. شوفوا ما شاء الله، شوفوا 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 الوجه. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال، بصحة جيدة. ماسك البنات اكثر من رائع، زوين بزاف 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 والله العلي العظيم. اللي شافكم غيقول لكم واش دايرين التجميل. رائع، كيحيد التصبغات، كيحيد داك النقاط اللي كيكونوا هنا سوداء، كيحيد التجاعيد، كيحيد النمس، كيحيد اي حاجة كانت في الوجه خايبة كيحيدها البنات. انا راه كان وجهي مشوط البنات، غادي نوريكم قبل وبعد وغتشوفوا النتيجة كيفاش دايرة. راه رائع البنات، كيحمق، زوين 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 بزاف. واخا نعيا ما نقول لكم حتى تجربوه غتشوفوا البنات. ماسك اكثر من رائع، تبعية اختي، تبعية نهار ايه ونهار لا، وغتشوفي النتيجة اللي غادي تعطيك ان شاء الله باذن الله. راه شنقول لكم الناس، غنقولوا بسم الله على بركة الله. المكون الاساسي اللي خصو ضروري يكون هو صابونه ديال دوف البنات، تكون الاصلية. صابونه دوف تكون الاصلية البنات. صابونه دوف راه واعرة وزوينه بزاف بزاف بزاف. اللي كتنشف له الوجه البنات، غادي نوريكم الطريقة باش ما تنشف لكمش الوجه. غنوريكم الطريقة اللي كندير باش الوجه ديالكم ما ينشفش. غادي نحك غير نصيص ديالها بطبيعة الحال، غنحك النص ديالها وغنقول لكم المكونات كاملة البنات علاش كتليق لهاد الوصفة. هاد الوصفة راه اكثر من رائعة البنات، زوينة بزاف بزاف. غتبقاي ديريها اختي نهاريه ونهار لا، حتى تشوفي النتيجة على وجهك ما شاء الله. غتخلي لك واحد الوجه مراية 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 البنات، غزاله غزاله غزاله. اللي فيها التصبغات، اللي فيها النمش، اللي فيها الحبوب الرقيق، الحبوب المقيح، داك الحبوب اللي كيكون مقيح في الوجه. هاد الوصفة اكثر من رائعة البنات، زوينة بزاف بزاف. غادي نحكها النص فيها البنات ونرجع معكم باش ما نطولش على الفيديو. هنا من بعد ما حكيت هذيك نص صابونه ديال دوفا البنات، غادي نديرها في هاد المشربه. ها نتوما غادي نديرها في هاد المشربه كما تبان لكم، وغادي نكب عليها الماء غليان. الماء غليان البنات، انا كندير الماء معدني، كندير الماء معدني البنات. نتوما بغيتو ماء د الورد ديروا الماء د الورد، بغيتو الماء عادي ديروا الماء العادي البنات. انا غندير له الماء معدني. اللي عنده حساسية من الماء ورد يدير الماء معدني، ياخذ هذه راه كدير غير 2 دراهم ويديرها به. انا خلاص راني طبخت الماء، طيبته، غادي نكبو هنايا وغنخليها شي شوية حتى تطلق ليا الصابونه. تطلق ليا الصابونه ان شاء الله ونضربها مزيان حتى تولي كريميه باش نقول لكم شنو غادي نزيد عليها. ما تمشيو حتى فينا البنات، هاد الوصفة راه قنبلة رائعة، انا متاكدة غادي تعجبكم. وكاع اللي محروقة بالشمس وكاع اللي خرجت من الصيف وتحرقت بالشمس، هاد الوصفة البنات هادي راه رائعة بزاف بزاف. وغتجيو عندي التعاليق وغترحموا ليا الوالدين، انا متاكدة. المهم نخليها حتى ترقد شي شوية وتطلق ليا مزيان باش نضربها وترجع ليا كريميه ونرجع معكم. وهنا البنات من بعد ما خليته واحد 5 دقائق، شوفوا ملي كنضربوه شوفوا كي كتولي الكريمة. شوف الصابونه كي كتولي. غير خليه ديريه في الماء سخون وخليه كيطلق راسو. شوفوا البنات ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله. هادشي راه باقا ما درت ليها والو، ودابا غنديرو المكونات الاخرين ان شاء الله. هنا البنات عندي معلقه ديال الطين الابيض. الطين الابيض البنات كيكرم الحبوب، كيكرم الحبوب، ما تيخليهش نهائيا، كيبيض، مبيض رائع زوين بزاف بزاف. غندير معلقه كبيرة، غندير معلقه كبيرة. هاد الكريمة غنديروها كثيرة وغتبقى عندنا مده 15 يوم، ما تخافوش منها البنات. علاش؟ حيت فيها الماء، انا ما دايرش فيها الحليب. الا درتو فيها الحليب ما كتفوتش 3 ايام. الا درتو هاد الطريقة بالحليب ما تفوتوش فيها 3 ايام. عندك الماء والماء ورد، واخا خليتوها 15 يوم ما غتخسرش لكم نهائيا، ولكن ديروها نهار ايه ونهار لا. غتمشيو بهاد الطريقة اللي انا عطيتكم. عندي هنا الحمص البنات، او الحمص راه رائع للتبييض، زوين بزاف بزاف، كيحفز الكولاجين في الوجه البنات. دخلوا قراو على الحمص كيفاش الطريقة ديالو، راه رائعة بزاف بزاف. غندير معلقه كبيرة حتى هو، غنزيد واحد شوية، معلقه كبيرة د الحمص. عندي هنا النشا، النشا البنات راكم عارفين النشا والفوائد ديالو، حتى هو مبيض زوين للبشره. كاع المكونات اللي عطيتكم البنات راهم رائعين بزاف بزاف بزاف. غندير معلقه كبيرة حتى هو، غندير معلقه كبيرة. والمكون اللي خصو يكون ضروري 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 النيله الصحراوية البنات. انا عندي هذه من الصحراء، عندي جابتها لي واحد السيدة من الصحراء، ماشي من هنا، ما خديتهاش من هنا، من الصحراء. من الاحسن البنات نتوما خدوها حجره ودقوها على يديكم، خدوها حجره ودقوها على يديكم، حيت كاينه النيله اللي ماشي حقيقية، كاينه النيله اللي ماشي حقيقية غير صباغه وصافي. هاد النيله البنات راه كتخلي الوجه مراية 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 مراية، كتخليه كيحمق زوين بزاف بزاف. غندير راس المعلقة، راس المعلقة البنات، غادي نخلطها مع هاد الخليط ديالي، ومن طبيعة الحال غنخلط الخليط كامل. غادي نخلطو وغادي نقول لكم شنو غادي ندير على وديت اللي كتنشف له الصابونه، كتنشف له الوجه ديالو. اللي من طبيعة الحال ما كيقدرش يدير الصابون وكينشف له الوجه ديالو، انا غنوريكم شنو غادي ديروا ان شاء الله في الاخير منين نصاوب هذا الخليط. وغنبقاو نضربوه هكا البنات، ضربوه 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 حتى يتخلط لينا الخليط كامل كامل، وكيتخلط مزيان، وديك النيله كتدخل مع بعضها. انا راه درت كمية كثيرة البنات، حيت لحقاش انا اي حاجة درتها كنديرها انا وبنتي، كنديرها انا وبنتي. شوفوا الكريمة ما شاء الله، شوفوا الكريمة ما شاء الله. شوفي يا اختي الكريمة، شوف، وما بالك الا درتيها على الوجيه ديالك كيفاش غيولي كيحمق، غزال بزاف بزاف. انا متاكدة الا درتيها مده 7 ايام غيبان لك الفرق، 7 ايام البنات غيبان لكم الفرق، واخا يكون العمر ديالك شحال ما كان ديريها اختي. الاعمار غير ارقام، تهلاي في راسك اختي، تهلاي في راسك بالوصفات اللي كنحط لك اختي، ديري الوصفات اللي كندير لك، دخلي للقناة وخدي الوصفات اللي عجباتك ديريها. راه انا كندير معكم الصدق البنات، والله العظيم الا ما وصفاتي كلهم زوينين، وانا متاكدة حيت كنديرهم على وجهي. انا راه كنبان في وجهي البنات، يعني اي حاجة درتها راه كنديرها في وجهي، وهذا هو الصدق، يعني وجهي هو الصدق. انا ما غنديرش واحد الحاجة اللي غتضر ليا وجهي، حيت انا الوجه ديالي عزيز عليا. صافي كنبقاو نضربوها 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 هكذايا مزيان. شوفوا الكريمة ديالها كي ولات، شوفوا ما شاء الله، شوفوا. هذا هو الكريمة البنات اللي غادي يكون معتاد عندكم، كريم معجزه، كريم رائع، غادي يخليك بالله اختي، بالله راه كتحمقي. اللي شافك يقول لك اختي شنو درتي لذاك الوجه، واش درتي عملية التجميل؟ اللي شافك اختي يقول لك شنو درتي، واش درتي العملية ديال التجميل؟ غتكوني غزاله، غتكوني دائما كالعروسه ما شاء الله، غتولي غزاله غزاله غزاله. المهم غادي نوريكم الطريقة اللي غادي دير باش ما تنشف لكمش الوجيه ديالكم. هنا باش ما تنشف لكمش الوجيه ديالكم البنات، عندي زيت اللوز، بغيتو ديروا زيت اللوز او زيت الزنجلان، زيت الجنجلان او زيت الزيتون. اللي بغيتو واللي فضلتو. زيت الزيتون ما يكونش فيها الملحة، خاصة بالتجميل ما يكونش فيها الملحة البنات، حيت كاينين بعض البنات كيقولوا لي في التعاليق الزيت راها فيها الملحة ما نديروهاش لوجهنا. الا ما كانش فيها الملحة كان احسن البنات. كان فيها الملحة وعندكم هي اللي كاينه كطيبوها ما كتبقاش فيها الملحة. المهم هادشي انا قلت لكم باش في التعاليق ما تقوليش شنو البديل وشنو البديل. هذا هو البديل اللي غادي نديرو دابا. انا غندير زيت الزنجلان، نتوما راك عارفين الفوائد ديال زيت الزنجلان البنات. غندير نص معلقه صغيرة صافي وغنطربها مزيان مزيان. هاد الزيوت البنات راه كتحافظ عليها، كتحافظ على هاد الوصفة واخا تبقى معكم مده طويلة، ما تخافوش عليها، ما تخافوش منها نهائيا اختي. ديريها من الليل ليل هاد الوصفة، من الليل ليل اختي، تكوني مساليه، ساليتي شغلك، ساليتي كل شيء، ديريها وبقاي بها اختي واحد نص ساعة اولا 25 دقيقة، ونوضي غسلي وجهك ورطبي الوجيه ديالك ونعسي يا حبيبه ديالي. والصباح غتشوفي الوجيه ديالك كي داير، كينور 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 ما شاء الله. المهم غادي ندور الكاميرا باش نخلطها، ندوز نديرها معاكم في وجهي ان شاء الله. شوفوا وجهي البنات كي ولا كحل ليا، كحل بزاف والله، عرفتي راه كحل ليا هنا الصهير، وكنوض بكري على حساب ولدي المدرسة، وعرفتي كحل ليا بالشموشات. هاد الايامات الشموشات كنقيل نجري على شي وريقات ديال ولدي. وهنا غنطبق معكم الوصفة البنات، الوصفة الرائعة، واخا تكون عندك شحال ما كان في العمير ديالك ديري هاد الوصفة، ديريها واجي تشوفي كتولي كتحمقي. ديريها ليديداتك، ديريها للعنق ديالك، ديريها للمناطق الحساسة، ديريها اي بلاصة بغيتيها تبيض وترجع كتحمق ديريها لها. هاد الوصفة قنبلة، انا متاكدة الا درتيها غترجعي ترحمي ليا الوالدين. رائعة البنات، زوينة بزاف بزاف. كنخليوها لمدة 25 دقيقة حتى ل 30 دقيقة، ونغسلوها وندهنوا وجيه ديالنا بالكريم اللي كنديرو اولا زيت كما كان الزويت اللي كيكون عندكم، زيت اللوز زيت الجنجلان، خلطوهم بجوج ودهنوا الوجيه ديالكم ونعسوا. رائعة البنات هاد الوصفة، والله العظيم الا ما رائعة، زوينة بزاف بزاف، غتعطيكم نتيجة. ديريها اختي نهار ايه ونهار لا، وغتشوفي النتيجة ديالها كيفاش دايرة، ما تخافيش منها. ديريها كاع في بلاصة ديال التجاعيد، هاد البلاصة اللي كتكون هنا عندك النمش، عندك الكحوليه في الوجه، ديري هاد الوصفة رائعة زوينة بزاف بزاف. ديري العنيق ديالك، ما تخلي حتى بلاصة، اي بلاصة بانت لك ديريها ليديدات ديالك. ما ديريش بنات على هاد، رانا تحرقت، حرقني الفران، وغنديرها ليديداتي وغتشوفوا من بعد واش غتبقى هاد الحرقة. غنتبعها وغتشوفوا غتحيد كلشي، la trace ديال كلشي كتحيدو صافي. وغنبقى بها نص ساعة، وان شاء الله منين نبغي نغسل وجهي نرجع معاكم، تكرم ليا ونرجع معاكم. البنات من بعد ما كرمات ليا البنات، شوفوا ها هي كرمات، غادي نغسل وجهي وغنقومي بحال هكذايا. شوفوا البنات، شوفوا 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 ما شاء الله. شوفوا انا باقا ما غسلتش، شوف شوف غادي نغسل الوجيه ديالي ونرجع معكم ان شاء الله باذن الله، وتشوفوا النتيجة يا البنات كي دايرة كتحمق غزاله والله. تعطاتني النتيجة في يديا النتيجة. شوفوا البنات ها نتوما، شوفوا هنا اللي كنت دايرة وشوفوا هنا اللي ما دايراش كحلة، هنا اللي درت وهنا اللي ما دايراش. شوفوا هنا الفرق كي داير، وما خليتهاش في يديا بزاف، والله ما خليتها في يديا بزاف، حيدتها دغيا دغيا. هانتوما شوفوا ديك الحرقة غنبقى نديرها لها ان شاء الله حتى غتحيد منها صافي. غنقوميها كنغسلها ونرجع معكم ان شاء الله باذن الله. البنات من بعد ما غسلت الوجيه ديالي، شوفوا ما شاء الله، شوفوا اللمعة، شوفوا البيوضه، راه كان وجهي كحل مصدي والله العظيم مع الشموشات البنات، كان مصدي مصدي مصدي. هانتوما غير ما باقي المياه هي اللي فيه صافي، عرفتي راه كان مصدي حالته بالشموشات هاد السيمانة كلها وانا تنجري في الشمس والله البنات. شوفوا ما شاء الله، شوفوا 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 الوجيه، شوفوا شوفوا اللمعة، شوفوا البيوضه. راه قلت لكم اول استعمال البنات، من اول استعمال كتبان النتيجة، والله العلي العظيم حتى من اول استعمال. كنتمنى هذا الفيديو الا عجبكم ما تنساونيش بواحد اللايك، تعليق زوين بحالكم اللي كيحفزني، ونقول لكم السلام عليكم الى فيديو اخر باذن الله.